عليكم البنات، لاباس كي دايرين؟ اليوم جديد ووصفه جديده، دائما وصفات ان شاء الله في طريق رمضان. بغيت نقدم لكم جوج وصفات ساهلين وزنو بساط، مقادير بسيطه. بغيت ندير لكم الوصفه الاولى، البسبوسه المحبوب عند الجماهير اللي كيبغيوها الناس بزاف، سيرتو في هذا رمضان. طاوله الافطار كتكون عندها اقبال كثير. قلت علاش لا، انا درتها شحال هذه ما درتهاش في القناه، ولكن قلت علاش لا حتى انا تقاسمها معكم. البسبوسه اللي درت لكم مقادير بسيطه اللي قلت لكم، هي بسبوسه بالسميده والدقيق، وزوقتها بنواه كوكو بالكوك. التزيين كيبقى الاختياري ديالكم، تزوقوها ولا بغيتو ديروا ليها اللوز، ديروا ليها نواه كوكو، ديروا ليها البيستاش بوحدو ولا تخليوها هكاك. المهم كتجي رائعه وزوينه. ودرت ليها لاباج ديال الكونفيتور. فوالا، كنتمنى يا البنات تعجبكم. هانتوما كتشوفوا بسيطه وسهله، مقادير فيت في كدار في 5 مينوت. هي 5 مينوت، ما فيهاش تماره، ما فيها والو. فوالا، هذه هي الوصفه الاولى. والوصفه الثانيه هي العصير المنعش بالبنان وبالتفاح وبالخوخ، ودرتو بالحليب الخضراء. علاش لا؟ ديروا بالحليب، ديروا بالجي دورانج، ديروا. انا كندير داكشي اللي كيتوفر عندي في المنزل ديالي. فوالا، وحنا دوكا في لا فان دي موا، لا فان ديال لا سمان، وقلت علاش لا، الخضر كتخسر في ساعه. ندير لكم تشين بصحتكم. كنقول لكم الا عجبتكم هاد جوج وصفات تهلاو فيا وانا كنتهلا فيكم. راه كنتقشب انا ديما، انا كلون. المهم الا عجبتكم الوصفات فضلا وليس امرا ديروا لي لايك لايك ودعموني. واللي ما دخلش القناه ديالي مرحبا به، وكنشكركم من قلبي، وكنقول لكم عيدكم مبارك سعيد وبالصوف ديالكم. هذا هو الحل ديالنا ان شاء الله. صافي البنات، نخليكم وبقاو معايا وتبعوا معايا الوصفه كي كتخرج. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وصفه جديده واليوم جديد. كنقول لكم اولا قبل كل شيء مبارك عشركم، تعاودوا يا ربي ان شاء الله. اليوم بغيت ندير لكم واحد الوصفه الحقيقه اللي ما عمرني درتها لكم في سميتو في القناه ديالي. كنت درتها هنا في داري، ولكن قلت علاش لما نجربها. الكل كيديرها، ولكن حتى انا بغيت نديرها في القناه ديالي. البسبوسه بالسميده اللي كتجي رائعه، يا سلام. كتجي بمواد ما بسيطه، كتكون موجوده في البيت. يلا نبداو ان شاء الله. ما كنديرش فيها زعما بزاف د الحوايج، كندير فيها 3 البيضات وواحد الخماره ديال الحلوه. وكندير فيها الفاني. كتنكهو باش ما بغيتو، انا ديما الفاني كيعجبني، وعشاق الفاني. كندير الملحه قصه الملحه، كاس الحليب، 2 كيسان ديال السميده رقيقه، وكاس ما عمرش بزاف ديال الدقيق. والطاوه ديروها باش ما بغيتو. نديرها انا في هذا الطاوه ديال 24 سنتيم. الا ما عندكمش ما كتلصقش ديروا هذه. انا خفت باش ما تلصق مع السميده، غادي ندير هذه. ويلا نبداو ان شاء الله. بسم الله، نبداو على بركه الله. البيض هو تخرجوا ديما في حراره الغرفه. ديروا 2 حتى 3 على حساب الطاوه ديالكم، واش كبيره ولا صغيره. انا غادي ندير 3 حيت صغار شويه، ماشي كبار. ندير لهم استسمح. البنات درت 3 البيضات هانتوما كتشوفوا. غادي ندير السكر ما عمرتوش، غير حتى لهنا كاس ديال العلبه ما عامرش. المهم
هاد الخليط يكون تخلطوه مزيان، ديروه في الطراب، ديروه في الطراب. غندير الملحه، غتخلطوا مزيان البنات، خلطوا البنات ولا الرجال، ولا انا غير مولفه دوكا تنقول البنات، حيت اللي شاف كاينين في العيالات وكاينين في الرجال، وفي اليوتيوب كاين كلشي تبارك الله. اسمحوا لي البنات، غادي نغادلاش الحليب، غديروا كاس الحليب ولا واحد دانون مسوس. دونك هنا درت الحليب، غادي نديرو الزيت، غتخلطوا المسائل مزيان. سورتو هاد الزيت خص تخبى شويه، ما تكونش على الفوق ديال الخليط. غندير الخماره ديال الحلوه، ما غاديش نديرها كامله، غادي ندير غير جهد واحد المعلقه كبيره. غادي تبداو ديروا السميده. السميده حتى هي على حسب الخليط، كاين اللي كتشرب كاين ما كتشربش. هذا نص كاس ديال الدقيق، كاين اللي كيدير غير معلقه ولا جوج، انا درت غير نص كاس مع مرش. كنظن نزيد واحد نص صافي، نص. دونك جاتني كاس اونص البنات ديال السميده، ومع مرش كاس ديال الدقيق ولا الفارينه. هانتوما كتشوفوا هي كدار في رمشه العين، ما فيهاش زعما بزاف تماره، ما فيهاش. ديروا الفور على 170 درجه، ما ديروش على 180، وديروا لتحت حتى طيب لتحت، عاد ديروا الفوق. داكشي كندير انا ديما. صافي غديروها في الطاوه ديالكم، انا نديرها في الطاوه ديالي بيان سور. بسم الله. تبقى هادشي تيبقى بزاف الداخل. صافي البنات غادي نديروها في الفور وغادي نقابلوها ومن بعد نوريكم. البنات قلت لكم الفران شاعل على 170 درجه، غتنقصوه باش ما تحرقش. انا غادي نخليوها طيب ونقابلوها على خاطرها ونرجع معكم. الحلوه درتها في الفران، دروك غادي نوجد ليها الماء باش غادي نسقيها. البنات تسقيوها باش ما بغيتو، انا غادي نسقيها بالسكر وبالماء. دونك غادي ندير جوج كيسان ديال الماء، غندير جوج حتى ثلاثه. هضر انا كاع زيد ثلاثه، ما غاش يقدا جوج، ما يقدوش. كتبغي هي بزاف الماء. 3 الكيسان ديال الماء بواحد ديال السكر، وزيدوا ليها التسميح. انا غنزيد لها واحد شويه الفاني، حتى اللافه غادي نزيد لها فاني. صافي غادي نخليوه حتى يغلى، وإلا غلا نخليوه يبرد باش لا خرجت الحلوه من الفران سخونه، وباش نديرو ليها سيغ بلاص.
غادي ندير شويه الفاني، نسمو باش ما بغيتو. انا غادي نسم الفاني، ما بغيتش نسمو ماشي اوبليجي. غادي نخليه حتى يغلى، وغادي نخليه يبرد كما قلت لكم. نطلع الحلوه ديالي سمح غير هنا، كتطلع. شعلت ليها غير تحت البنات حتى تبدا كتطلع شويه، عاد ديروا ليها الفوق. البنات ملي غادي على ليها الماء غادي نطفيه وغادي نرجع معكم. نطندو الحلوه ديالي طيب، الماء هو طيب. غندير معكم شويه ديال اللافيسين الماعن. المهم هادشي اللي درت، ما كنبغيش نخليهم غير واحد جوج ولا ثلاثه ماشي بزاف. صافي ما كنحملش انا نخليهم يتراكموا. واحد يدير الحاجه وفي غادي ندير باش ما تكثرش عليه الخدمه. ومن قبل هذا ديالي، هذا الماء ديال غادي نسقي به البسبوسه. فين كيقول الحرشه كيقول البسبوسه، ما عرفت انا من الجوين ديالنا كيقولوا الحرشه. الماء غلا غنخليه جانبا. انا غادي نغسل هذا ديالي الماء ديالي. صافي دابا غسلتهم فيت في. البنات انا كملت. نقدر نديكم ولا طوندو الحلوه ديالي كلشي هادشي، نديكم سقي الجرده ديالي واحد شويه. انا سقيتها واحد يومين هذه ولا 3 ايام. نديكم نسقيو الجرده ديالي وتشوفوها. نتوما كتشوفوا الجرده ولا زعما الورد اللي كان فيها افو، ها هي ولا كيدير هاد الورود. كتشوفوا كندير هاد الورد هاد الجهه حتى هي، ها هي. ايوا غادي نسقيها شويه، ندير لها شويه الماء. كان عندي التيو البنات ورميتو، هانتوما كتشوفوا. كنسقي غير
كنسقي غير بهادو. عندي هاد الجهه حتى هي راه ولا شويه كدير الورد، ها هما هادي. المهم هادي الجرده هي كتبغي اللي قابلها هنا هاد الجهه. عندنا اليوم الجو شويه بارد كتشوفوا. انتما كتشوفوا الجو شويه بارد، مره كتخرج الشمس مره لا. هاداكشي هاي كاينه البنات. نسيت ما جبتش سميتو ديالي، ولكن غادي نديرها غير بهذا، كاين مشكل. فوالا غادي نسقي هاد الصغيره، عندي هاد الصغيره حتى هي. هنا كاينه اللي قامه البنات، ما كبراتش، تقطعت ليا، ما شكون اللي قطعها هنا. نتوما كتشوفوا هنا قطع لكم واحد شويه. ها هي هنا، هادي ها هي هنا. صافي نتوما كتشوفوا. ما جبتش البنات الغره باش نسقي. صافي المهم البنات الغرض ديالي غير باش شوفوا البنات هذا العرعار ولا اش كيقولوا ليه، ما عرفتش كيقولوا ليه. المهم كنديروا في الكوزينه، ريحته زوينه، ريحته كان صغير درتو داك العام، هو برك كبر تبارك الله. صافي هذا الورد كما كتشوفوا الورد هادي. صافي نتوما كتشوفوا جدرده كبيره تبارك الله. انا وجارتي من ديك الجهه حتى لهنا هي نص انا نص. داكشي اللي كاين. هانتوما نوريكم الذره. هانتوما هادو الجيران ديالي اون فاس تا هما ظريفين الجزائريين. الريحه ديالي كنشمها من سميتو. فوالا الجرده ديالي كامله من تما وريتها لكم ديما. وهذه الصاله ديالي راه داخله هنا باش كنخرج. هذا الباب كنخرج من هنا ديالي. صافي البنات داكشي اللي كاين. ايوا دوكا ندخل باش نشوف شميت الريحه ديال الحلوه. نمشي ندخل نشوف واش طابت ولا لا. دوكا ندخل البنات نشوف الحلوه ديالي ولا البسبوسه واش طابت ولا لا. لا كنت بقيت شويه تحرق مع الجرده. هي هذه كنتوما كتشوفوا، هي اللون اللي بغيت. دونك البنات غندير بشويه باش نوض. كنفيلمي لكم بواحد اليد. فوالا درك غادي نخليها البنات حتى تبرد واحد شويه باش نزيد عليها هاد الخليط اللي درت لكم قبيله مع السكر والماء. الحلوه بردات واحد شويه، ودوكا غادي نسقيها بهذا السيرو اللي درت معكم. نتوما تشوفوا غادي ندير ليها غير القياس. المهم عيني ميزاني. غادي نسقيها هنا. كتشرب في ساعه هي. نديرها واحد تقريبا واحد 3 ديال هذا ايلوش كيقولوا النصارى زعما ديال الغرفات.
صافي غادي نخليها جانبا باش تشرب هذا ونشوف. البنات دروك غادي ندير معكم واحد العصير. كتعرفوا في لافان د لا سمين كيكون بزاف الحوايج كيكون بقاو ما بغيتهمش يخسروا. بحال البنان، بحال عندي شويه ديال البنان، عندي شويه ديال المشماش، وعندي شويه ديال التفاح. غادي ندير هاد العناصر زعما ما بغيتهمش يخسروا، حيت بغيت نتقدى وقلت نخوي الثلاجه شويه قبل ما ندير. المهم انا غادي ندير قطعه جوج مشماشات، ها هي. بتحيدوا ليها القشره حيدوا. انا غادي نشوف كيبغي انا نحس بديك الذوق ديال الخضار. مي باغ كونط غادي سميتو التفاح غادي نحيد ليه القشور. هادشي كيكون البنات منعش يخطو في طاوله الافطار. غادي بوغ لانستون ندير التفاحه، غادي نشوف على حساب الخليط، وغادي نديرها بالحليب. باش ديروها بلوجي، ديروها بالعصير، تتجي حتى هي زوينه بالعصير. زعما الا عصرتو الليمون تتجي زوينه. دوك راه طاب بزاف وبغا يخسر ليا. البنات كما قلت لكم بغيتو تصفيو صفيو، حيت كاين ما كيبغيش سميتو. فوالا بوغ لانستو غادي نشوف نزيد واحد البنانه حيت عندي البنان بزاف. شفتو البنان كيبدا كيولي بحال هكا. فوالا وانا كنديرو في الثلاجه مع دوكا سخون الحال. فوالا غادي سي بون غادي ندير هادشي. البنات انا غادي ندير واحد دانون مسوس. هذا اختياري، ديروه ما بغيتوش ما ديروش. انا عندي في الثلاجه ديالي وقلت علاش لا ما نديرو، واحد النكهه زوينه. وغادي ندير واحد الفاني حتى هي ديروها ولا تديروها. وغادي ندير هاد السكر غون، هذا كيكون مخلط بالقرفه كيكون زوين. لا مخلط بالفاني، هو الفاني. غادي ندير الذوق البنات ديروا على حساب الذوق ديالكم ديال السكر. انا بوغ لانستون غادي ندير حتى تقريبا 3 د المعالق. غادي نشوف. والحليب غنديرو معليش ديباسي لو تريك ابري جو فوا. غادي نزيد ليه، نقدر نزيد ليه على حساب. غادي نشوف. بسم الله. واو الريحه ديالو زوينه يا البنات. نشوفو غير واش تخلط ولا لا.
البسله بعثت لكم انا بيخسر وما ندير هكا. تبارك الله بان ليا جوج كيسان بوبخي 5 الكيسان ولا 6 باقي كاين هنا. فوالا علاش لا ما نديرو هكا. فوالا غادي نقدمو لكم عصير ديال اللي بيشربوا بهاد لي باي يشربوا ما بغاش يخليه هكا. زوين منعش. ديرو في الثلاجه ولا دوكا ما بقى والو للافطار ان شاء الله باش نفطروا. الوحده تبقى نص ساعه كنوجد. فوالا بالصحه البنات والراحه والدراري الصغار تيبغيو ولاش لا الكبار وفيه لي فيتامين بزاف ديال لي فيتامين بنان باش تفاح. فوالا داكشي اللي بغيت نوري لكم البنات ونتلاقاو ان شاء الله باش نقدم لكم البسبوسه والجي ديال البنان والبنان التفاح ولي باش ماشيش بعيد.